هواي صار لغط على برنامج المواهب العراقي. هو احنا بالعراق منينا مواهب؟ باقي الدول مثلا يشارك ساحر، يطلع حمامه من جيبه، ارنب ميته. بالعراق الساحر يعرف يسوي عمل، يزوج زهراء، يعقد ذيال نور. هي فكرة البرنامج منين اجت؟ الMBC تورطوا، فتحوا MBC عراق، ما يدرون العراق باربع ممثلين، اياد راضي وثلاثة اخرين. خطيه يريدون برامج، اجتهم شركة اسيا سيل وفكره البرنامج. الاسيا خطيه عندهم خط اسمه يوز، نزلوه واحد اشتراه، قالوا خلينا نسوي هذا البرنامج دعاية للخط. اتفقوا الطرفين، شهرين يدورون على لجنة، ما حصلوا لهم ثلاثة فاضيين، كلها مرشحة بالانتخابات. وبعد بحث طويل حصلوا افضل ثلاثة بالعراق. قول صارت اللجنة، نزل البرنامج ما حد شافه، لحد ما اجى الولد حط ايده بجيبه ونعرف البرنامج. هو شبيه المشتركين لو يغنون لو شعراء، بس المهاويل ما مشتركين. صدق هو فاس لو فاسد.